الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر وأجل الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر واجل الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدنا الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر وأجل الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد